في نهائي كأس السوبر السعودي 2021 بين الهلال والنصر، من سجل الهدف الثاني للنصر في المباراة؟ الخيارات: سامي النجعي، أو عبد الرزاق حمد الله، أو خالد الغنام. عبد الرزاق حمد الله سجل الهدف الثاني للنصر في الدقيقة 82، وانتهت المباراة بفوز النصر 3-0 على الهلال. اشتقنا إليك، علمنا لا نشتاق. ضربة رائعة من عبد الرزاق، خلص النصر، خلص البومبر، خلص المدفع، خلص حمد الله. ضربهم، كواهم، أحرق مرماهم في القائم، في الشباك.